أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا قابل توبة آدم يوم عاشوراء، يا فارج كرب ذي النون يوم عاشوراء، يا جامع شمل يعقوب يوم عاشوراء، يا سامع دعوة موسى وهارون يوم عاشوراء، يا مغيث إبراهيم من النار يوم عاشوراء، يا رافع إدريس إلى السماء يوم عاشوراء، يا مجيب دعوة صالح في الناقة يوم عاشوراء، يا ناصر سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم يوم عاشوراء، يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، وصل على جميع الأنبياء والمرسلين، وقض حاجاتنا في الدنيا والآخرة، وأطل عمرنا في طاعتك ومحبتك ورضاك، وأحينا حياة طيبة، وتوفنا على الإيمان والإسلام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بعز الحسن وأخيه وأمه وأبيه وجده وبنيه فرج عنا ما نحن فيه. سبحان الله ملء الميزان، سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزينة العرش لا ملجأ ولا منجأ من الله إلا إليه. سبحان الله عدد الشفع والوتر وعدد كلمات الله التامات كلها. نسألك السلامة برحمتك يا أرحم الراحمين. وهو حسبنا ونعم الوكيل، ونعم المولى ونعم النصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات عدد ذرات الوجود وعدد معلومات الله، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي لبس العزة وقال به، سبحان الذي تعطف بالمجد وتكرم به، سبحان الذي أحصى كل شيء بعلمه، سبحان الذي لا ينبغي التسبيح إلا له، سبحان ذي الفضل والمن، سبحان ذي العزة وتكرم، سبحان ذي الطول والحكم. أسألك بمقاعد عزك وعرشك ومنتهى الرحمة من كتابك، وباسمك الأعظم وجدك الأعلى وكلماتك التامات التي لا يجاوز عن بر ولا فاجر، أن
صل على محمد وآل محمد. صلى الله تعالى عليه وآله وأصحابه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة على رسوله النبي الكريم. الصلاة والسلام عليك يا شفيع الورى. الصلاة والسلام عليك يا نبي الهدى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا ولي الله. الصلاة والسلام عليك يا نور الله. الصلاة والسلام عليك يا حجة الله. الصلاة والسلام عليك يا صفوة الله. الصلاة والسلام عليك يا خليل الله. الصلاة والسلام عليك يا نور عرش الله. الصلاة والسلام عليك يا صفي الله. الصلاة والسلام عليك يا أحسن خلق الله. الصلاة والسلام عليك يا أول خلق الله. الصلاة والسلام عليك يا كليم الله. الصلاة والسلام عليك يا حضرة الله. الصلاة والسلام عليك يا حضرة الله. الصلاة والسلام عليك يا رحمة الله. الصلاة والسلام عليك يا محمد رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا خاتم الأنبياء. الصلاة والسلام عليك يا سيد الأصفياء. الصلاة والسلام عليك يا حبيب العلا. الصلاة والسلام عليك يا مصطفى. الصلاة والسلام عليك يا زكي. الصلاة والسلام عليك يا أبطحي. الصلاة والسلام عليك يا محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. الصلاة والسلام عليك يا أحمد. الصلاة والسلام عليك يا حامد. الصلاة والسلام عليك يا محمود. الصلاة والسلام عليك يا مجتبى. الصلاة والسلام عليك يا مرتضى. الصلاة والسلام عليك يا طه. الصلاة والسلام عليك يا ياسين. الصلاة والسلام عليك يا نبي الرحمة. الصلاة والسلام عليك يا نبي الدعوة. الصلاة والسلام عليك يا نبي عربي. الصلاة والسلام عليك يا نبي مدني. الصلاة والسلام عليك يا نبي مكي. الصلاة والسلام عليك يا نبي حجازي. الصلاة والسلام عليك يا نبي الرأف. الصلاة والسلام عليك يا نبي هاشمي. الصلاة والسلام عليك يا نبي قرشي. الصلاة والسلام عليك يا نبي تقي. الصلاة والسلام عليك يا نبي نقي. الصلاة والسلام عليك يا نبي تهامي. الصلاة والسلام عليك يا نبي الأمي. الصلاة والسلام عليك يا نبي الخفي. الصلاة والسلام عليك يا صاحب الناقة.
الصلاة والسلام عليك يا صاحب القناعة. الصلاة والسلام عليك يا صاحب الشفاعة. الصلاة والسلام عليك سيدي يا صاحب الكوثر. الصلاة والسلام عليك يا صاحب المنير. الصلاة والسلام عليك يا صاحب التاج والمعراج. الصلاة والسلام عليك يا صاحب الخلق والحياء. الصلاة والسلام عليك يا صاحب الصدق والصفاء. الصلاة والسلام عليك يا صاحب المعراج والقربة. الصلاة والسلام عليك يا صاحب المحراب والعزة. الصلاة والسلام عليك سيدي يا صاحب النبوة. الصلاة والسلام عليك يا صاحب الشريعة. الصلاة والسلام عليك يا صاحب الحوض المورود. الصلاة والسلام عليك يا صاحب اللواء المعقود. الصلاة والسلام عليك يا مروج السنن والفرض. الصلاة والسلام عليك يا خاتم الرسالة والنبوة. الصلاة والسلام عليك يا مظهر الشريعة والطريقة. الصلاة والسلام عليك يا ظله الغمام. الصلاة والسلام عليك يا سيد الأنام. الصلاة والسلام عليك يا مصباح الظلام. الصلاة والسلام عليك يا أبا الإيتام. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الفقراء. الصلاة والسلام عليك يا معين الضعفاء. الصلاة والسلام عليك يا رسول الثقلين. الصلاة والسلام عليك يا سيد الكونين. الصلاة والسلام عليك يا نبي الحرمين. الصلاة والسلام عليك يا إمام القبلتين. الصلاة والسلام عليك يا سيد الأولين. الصلاة والسلام عليك يا سيد الآخرين. الصلاة والسلام عليك يا محب المساكين. الصلاة والسلام عليك يا أبا فاطمة سيدة النساء. الصلاة والسلام عليك يا جد الحسن والحسين. الصلاة والسلام عليك يا غياث الملة والدين. الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين. الصلاة والسلام عليك يا سيد المتقين. الصلاة والسلام عليك يا شفيع المذنبين. الصلاة والسلام عليك يا سيد المسلمين. الصلاة والسلام عليك يا سيد المؤمنين. الصلاة والسلام عليك يا سيد الجاهدين. الصلاة والسلام عليك يا سيد المشفقين. الصلاة والسلام عليك يا سيد المنذرين. الصلاة والسلام عليك يا سيد المنجين. الصلاة والسلام عليك يا سيد المنفقين.
الصلاة والسلام عليك يا سيد المخلصين. الصلاة والسلام عليك يا سيد المصلحين. الصلاة والسلام عليك يا سيد الشاهدين. الصلاة والسلام عليك يا سيد التائبين. الصلاة والسلام عليك يا سيد الخائفين. الصلاة والسلام عليك يا سيد الصابرين. الصلاة والسلام عليك يا سيد القائمين. الصلاة والسلام عليك يا سيد الراكعين. الصلاة والسلام عليك يا سيد المنيبين. الصلاة والسلام عليك يا سيد النبيين. الصلاة والسلام عليك يا سيد الصادقين. الصلاة والسلام عليك يا سيد المصدقين. الصلاة والسلام عليك يا سيد المشهودين. الصلاة والسلام عليك يا سيد العابدين. الصلاة والسلام عليك يا سيد المساكين. الصلاة والسلام عليك يا سيد التوابين. الصلاة والسلام عليك يا سيد الفائزين. الصلاة والسلام عليك يا سيد المطيعين. الصلاة والسلام عليك يا سيد الشاكرين. الصلاة والسلام عليك يا سيد المطهرين. الصلاة والسلام عليك يا سيد العاشقين. الصلاة والسلام عليك يا سيد المذكورين. الصلاة والسلام عليك يا سيد المعلمين. الصلاة والسلام عليك يا سيد المقربين. الصلاة والسلام عليك يا سيد العاقلين. الصلاة والسلام عليك يا سيد المسبحين. الصلاة والسلام عليك يا سيد الداعين. الصلاة والسلام عليك يا سيد السابقين. الصلاة والسلام عليك يا سيد المسبوقين. الصلاة والسلام عليك يا سيد الكاملين. الصلاة والسلام عليك يا سيد الشافعين. الصلاة والسلام عليك يا سيد المتصدقين. الصلاة والسلام عليك يا سيد العافين. الصلاة والسلام عليك يا سيد الغافرين. الصلاة والسلام عليك يا سيد الأكرمين. الصلاة والسلام عليك يا سيد الأفضلين. الصلاة والسلام عليك يا سيد الأصلحين. الصلاة والسلام عليك يا سيد الساكنين. الصلاة والسلام عليك يا سيد القوامين. الصلاة والسلام عليك يا سيد الأوابين. الصلاة والسلام عليك يا سيد الصوامين. الصلاة والسلام عليك يا سيد الواصلين. الصلاة والسلام عليك يا سيد المقبولين. الصلاة والسلام عليك يا سيد المورودين.
الصلاة والسلام عليك يا سيد المعظمين. الصلاة والسلام عليك يا سيد المبلغين. الصلاة والسلام عليك يا سيد المحسنين. الصلاة والسلام عليك يا سيد المعصومين. الصلاة والسلام عليك يا سيد المتعظمين. الصلاة والسلام عليك يا سيد الأظهرين. الصلاة والسلام عليك يا سيد المتفاخرين. الصلاة والسلام عليك يا سيد العالمين. الصلاة والسلام عليك يا سيد المستغفرين. الصلاة والسلام عليك يا سيد المتعففين. الصلاة والسلام عليك يا سيد المبشرين. الصلاة والسلام عليك يا سيد الخاشعين. الصلاة والسلام عليك يا سيد الخاضعين. الصلاة والسلام عليك يا سيد الأورعين. الصلاة والسلام عليك يا سيد الراجعين. الصلاة والسلام عليك يا سيد المعروفين. الصلاة والسلام عليك يا سيد الأنورين. الصلاة والسلام عليك يا سيد المكرمين. الصلاة والسلام عليك يا سيد الممكنين. الصلاة والسلام عليك يا سيد الهادين. الصلاة والسلام عليك يا سيد الفاتحين. الصلاة والسلام عليك يا سيد المعجين. الصلاة والسلام عليك يا سيد الزاهدين. الصلاة والسلام عليك يا سيد الحافظين. الصلاة والسلام عليك يا سيد الحامدين. الصلاة والسلام عليك يا سيد الساجدين. الصلاة والسلام عليك يا سيد الموحدين. الصلاة والسلام عليك يا سيد الناصرين. الصلاة والسلام عليك يا سيد الظافرين. الصلاة والسلام عليك يا سيد الوارثين. الصلاة والسلام عليك يا سيد المتهجدين. الصلاة والسلام عليك يا سيد السابحين. الصلاة والسلام عليك يا سيد القانتين. الصلاة والسلام عليك يا سيد القاسمين. الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين. الصلاة والسلام عليك يا سيد الأرفعين. الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين، وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين. اللهم رب هذه الصلاة التامة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته العظمى يوم القيامة وارزقنا شفاعته العظمى يوم القيامة ويوم المشهود.
إنك لا تخلف الميعاد. وصلى الله تعالى على نبينا محمد وآله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته وأتباعه أجمعين. آمين يا رب العالمين.